بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هنحل مع بعضنا تدريبات على ال Introduction to Anatomy محاضرة واحد. دي تنفع لأي كلية، تمريض، طب بشري، علاج طبيعي، لأن شبه نفس المحاضرة في الكلية كلها. هبدأ ببعض الأسئلة المهمة اللي جت في السنين السابقة. السؤال الأول كان تجريبي في دفعة 43 طب بنها. The skin نقط to skeletal bones. بيقولك السكن الجلد نقط للبون. بون طبعا معناها عظم، بون معناها عظم. بص معايا الصورة دي، انا جايب لك قطاع في جسمك، قطاع في دراعك مثلا. بص السكن فوق اهو والبون تحت. حاجة وحاجة فوقيها وحاجة تحتيها، يبقى سوبرفيشال وديب. في حاجة سطحية وفي حاجة عميقة. البون عميق تحت، طبقة عميقة. اما السكن طبقة سطحية على السطح من بره، يبقى السكن بره سوبرفيشال يعني يمت بره. اما البون عميق يم جوه تحسها. فاكر قطاعات الارض بتاع الجيولوجيا؟ في حاجه بيقولك طبقه سطحيه وطبقه عميقه. السكن بقى الطبقه السطحيه، السطحي سوبرفيشال، السين والاس، السطحي سوبرفيشال. اما البون عميق يم جوه يم تحت، يبقى ديب. هنا بيسألك بقى السكن نفسه في ماله، فوق ولا تحت؟ فوق سطحي على السطح، يبقى سوبرفيشال. طب حد ممكن يتلخبط ويقول لي superior. اقول لك superior دي يعني يمة راسك، حاجه يمة راسك. وانفيريور العكس، يعني يمة رجلك. انا ما بتكلمش في كده. طالما حاجه وفوقها حاجه يبقى بنقول superficial وديب. الحاجه اللي فوق شبه السكن superficial، الحاجه اللي تحت ديب. وعلى فكره السكن من الاخر superficial لاي حاجه، السكن فوق اي حاجه. لو قال لك مصل، لو قال لك بون، لو قال لك فاشية هتاخد ده قدام. السكن بيبقى سوبرفيشال، بيبقى فوق. نخش على السؤال اللي بعده. هيتكلم عن بلين، يعني مستوى مهم اسمه الترانسفيرس بلين، القطاع العرضي. زي ما انت شايف كده، انا جبت انسان وشقته بالعرض، فممكن اسميه ترانسفيرس يعني كلمة عرضي وانت عارفها. او ممكن كروس. فاكر كروس سيكشن؟ قطاع عرضي في النبات، قطاع عرضي في الانسان. فانا عملت قطاع عرضي ترانسفيرس او كروس سيكشن. فانت واضح جدا ان هو قسم الانسان لجزء فوق وجزء تحت، جزء ابر وجزء لور. الجزء الابر اللي يمت راسك اللي فوق ده ممكن نسميه كرينيال. يبقى الجزء اللي فوق ممكن نسميه كرينيال. اما الجزء اللي تحت كودال. حتى كلمة كودال شبه كلمة كورة. كورة. انت الكورة بتلعب بقى بايه؟ برجلك. فكودال يبقى الكورة بنلعب الكورة فين؟ تحت، يبقى كودال تحت، اما كرينيال فوق. فيجي لك في السؤال بقى which plane divide the body to cranial وكودال. بيقسم جسمي cranial يعني جزء upper، وجزء كودال يعني جزء lower. ده كان مين؟ القطاع العرضي اللي هو cross section او transverse section. يبقى الإجابة إيه؟ نختار مع بعضينا الترانسفيرس أو الكروس سيكشن، أو بنسميه بلين، مستوى. برضو اللي بعده. بص عاوز أوريك حاجة، الفرق بين انفيرجن وإيفيرجن. كلمة ان انفيرجن شبه كلمة internal. انفيرجن فالكلمة اللي بادئة بكلمة ان يعني يمك جوه، فانفيرجن يعني بتدخل رجلك لجوه، بتدخل كف رجلك لجوه، اللي هو السول، بطن رجلك. السول بتدخله لجوه، يبقى بتدخل السول لجوه انفيرجن. لو بتطلعه بره افتكر اكسترنال ايفيرجن طلعه بره ايفيرجن. بس انسى كلمة جوه وبره بقى، عاوزين نتعلمهم بالشياكة بقى لاتيني. يمة جوه ميديال يعني يمة نصك ميديال. اما يمة بره لاترال يعني يمة بره. نيجي للسؤال بقى which is the movement that rotate the foot and direct sole. بنوجه السول lateral يعني يمة بره. اما medial يعني يمة نصك، يمة الميديان بتاعك، يمة نصك يعني يمة جوه. اما lateral بره. هو بقى عاوز السؤال هنا lateral يعني يمة بره، يمة الاكسترنال، يبقى اي فيرجن. السؤال اللي بعده which is the movement that rotates the foot and direct sole. انا بوجه السول مالها medial، يعني بدخلها جوه زي ما انت شايف كده، بدخلها جوه يمة نصك. النص او الحاجه الوسط بنسميها ايه؟ ميديان. يمة الميديان بتاعك يعني يمة جوه يبقى internal، يبقى inversion internal inversion. يبقى الاجابه دي.
ليه ما قلتليش برونيشن وسباينيشن؟ اقول لك برونيشن وسباينيشن لو انا بكلمك في الفور ارم في الساعد، اما طالما انا بحرك السول اللي هي رجلي الفوت بتاعتي يبقى قول لي ايفرجن وانفيرجن. وهشرح لك البرونيشن والسباينيشن كمان شويه. لو قلت لك روتيت الفور ارم ساعتها كلمني في برونيشن ولا سباينيشن. قلت لك روتيت السول الفوت قول لي ايفرجن وانفيرجن. دي الراجل هنا بيلف رجله، بيلفها في دايرة، دايرة يعني سيركل. فهنا الحركة يبقى اسمها circumduction. circumduction معناها ان هو بيلف رجله. circumduction of hip. ممكن في circumduction of shoulder تلف كتفك. هنا في الصورة الجوينت بتاع الهب اللي هو مفصل الحوض. فواضح ان الحركه دي حركه واسعه، بيلف. حتى بيقولك عيل لفاف، يعني عمال يروح المكان ده والمكان ده والمكان ده. فالسيركمدكشن هي الحركه الواسعه اللي فيها كذا حركه، في منها فيها فليكشن وفيها اكستنشن. ففليكشن فيها تاني وفيها اكستنشن، وفيها ادكشن يعني بضيف لجوه بقرب لجوه، وفيها ابدكشن في نفس الوقت هو بيلف. فيها روتيشن، ففيها 5 حركات. فلما اجي اقول لك في السؤال what is correct about circumduction، افتكر circumduction يبقى بلف في دايرة. يبقى دي الحركة العيل لفاف بيروح كذا مكان، يبقى بكذا حركة، كل حركة وعكسها. flexion اتني عكسها extension. adduction اضيف لجوه. abduction يعني ابعد. abduction يعني ابعد. حتى في تشابه في العربي. abduction ابعد. adduction يعني اضيف دراع لجوه. تمام. يبقى adduction وابدكشن وفليكشن واكستنشن، وفي نفس الوقت في روتيشن. يبقى حركة السيركمدكشن عبارة عن 5 الحركات دول. طب لو قال لك movement of the limb toward median plane، يعني يمت نصك. دراعك اهو كان مفروض يمت بره، انت قربته يمت جوه فدخلته لجوه، فدي اسمها ايه؟ ضفته لجوه adduction. لازم انا اوريها لك. بص شوف، رجله كانت بره دخلها يمت جوه، يمت نصه. لنتخيل ان الخط الاسود هو خط الميديان بلين، هو خط النص. فهو بيبص رجله كانت بره وبيدخلها يم جوه، بيدخلها جوه. فلجوه بيضيفها لجوه. بيضيف يعني ايه؟ اد يضيف بالانجليزي يبقى ادكشن. طب ده بيعمل ايه؟ بيطلع ايده لبره، يبقى اسمها ايه؟ يبعد. ابعده abduction. ابعده abduction. يبقى لو movement of the limb toward the median brain بضيفها adduction. طب away ابعدها، ابعدها abduction. اقول لك على سر، عارف كلمة superior يعني فوق؟ نفس معنى proximal اللي هو قريب من جذع الجسم. سيبك من قريب من الجذع والكلام ده، من الاخر يعني superior بتساوي proximal. ده سر بيني وبينك. فانت هتلاقي اختيارين شبه بعض هيطيروا بعض. فكلمة superior وبروكسيمال يطيروا بعض. يعني مثلا لما اجي اقول لك مثلا كف ايدك اللي هو الهاند بتاعتك، وكتفك الشولدر. الشولدر بقى بالنسبة للكف هو ايه؟ الشولدر ده هيبقى ايه؟ الشولدر فوق superior تساوي بروكسيمال. يبقى الشولدر بروكسيمال بالنسبة للهاند. طب لو قلت لك الهاند، انا بدأت بالهاند، الهاند از بالنسبة للشولدر. الهاند تحت يعني ايه؟ يعني بتساوي inferior او distal الاتنين واحد. distal اللي هي بعيد، او inferior. طب لو قلت لك الني والفوت، الني بالنسبة للفوت انا بدأت بالني. الني مالها؟ فوق اللي فوق بنسميه ايه؟ superior. وفي نفس الوقت هنسميه ايه؟ proximal. حتى كلمة superior فيها بي، مع proximal فيها بي. superior يساوي ايه؟ proximal. معناهم ان الحاجة دي فوق. طب الفوت بقى، الفوت بالنسبة للني، الفوت تحت الني، تحتها، يبقى inferior بتساوي ايه؟ distal. خلينا السؤال يا باشا، الهاند بالنسبة للشولدر. الهاند اهي بالنسبة للشولدر، انا بدأت بالهاند. فالهاند ايه مالها؟ مين اللي فوق ومين اللي تحت؟ الهاند تحت. قلت لك تحت يبقى inferior من ايام الثانوي. inferior والinferior تساوي ايه؟ تساوي distal بعيد. distal. طب superior بتساوي ايه؟ proximal. البي مع البي superior proximal. يبقى الهاند از تو شولدر. الهاند تحت يبقى inferior او distal. يبقى الاجابة ايه؟ دي. ده اللي احنا قلناها دي تتطبق لما يجي يسألك مثلا حاجة بالنسبة لحاجة. الهاند بالنسبة للشولدر، الني بالنسبة للفوت في الريليشن. اما في لما اجي اسألك على definition، اما البروكسيمال معناها ان هو قريب من الترانك بتاعك، من الجذع بتاعك. اما السوبيريور معناها قريب من راسك. و... والانفيريور معناها قريب من رجلك. والديستال معناها ان هو بعيد عن الترانك. فكلمة بروكسيمال وديستال بننسب للترانك، اما سوبيريور وانفيريور بنسب للسكال، للجزء العلوي من الجسم، والفوت اللي هو الجزء السفلي من الجسم. نصيحة على السريع،
لا، افرد وشك كده، احنا لسه في بداية اليوم وانت بتبدأ يومك، فانت بلاش تبدأه بتشاؤم، بلاش تبدأه بنظرة سلبية، بلاش تبدأه انك تمسك التليفون. حدد المهام، ويا ريت تحددها من بالليل او تحددها من الصبح، بس قبل ما تمسك الفون. لو مسكت الفون اليوم هيضيع منك. هتلاقي نفسك سكرول سكرول سكرول، والساعة الأولى باظت، فتقول ما هي كده كده خربانة، وتكمل اليوم زي ما هو ولا تعمل أي حاجة. فأهم حاجة حدد مهامك من أول ما تصحى، من قبل ما تمسك الفون. تاني نصيحة، أنا عارف إنها فترة صعبة عليك، بس أنت قدها والله. هي فترة صعبة في بداية الكلية، وكل حاجة بدايتها صعبة، بس اللي بيكافح ويستمر هيوصل إن شاء الله، والدنيا هتبقى لذيذة معاه. اوعى تستسلم بسرعة، الحياة دي عايزة حد شجاع يواجهها، فانت شجاع ان شاء الله، وهتواجهها وهتكسر الدنيا. اللي بعده، دي أسئلة كتاب الاسم مهمة جدا وبيجي منها، وخصوصا أسئلة السنين السابقة اللي أنا لسه مجاوبها لك، بتتكرر دايما. بيقول لك the human anatomy is a science dealing with the study of. بيقول لك الهيومن اناتومي اللي هو ده علم بيدرس ايه. هل انا قلت لك ان هو بيدرس الفانكشن؟ انا قايل لك ان هو بيدرس الاستراكشر، بيدرس التركيب. اللي بيدرس الفانكشن ده الفسيولوجي، الفانكشن الفسيولوجي. الاف مع الاف، الفانكشن الفسيولوجي. طب الميكروسكوبيك استراكشر، انا قايل لك الميكروسكوب، انا قلت لك في الاناتومي بنستخدم ميكروسكوب. اللي بنستخدم ميكروسكوب معينه بقى وشريحه وفحصه، ده الهيستولوجي، علم الانسجه. طب الميكروسكوبيك بيكتشر، كلمة ماكرو عكس كلمة مايكرو. مايكرو يعني صغيرة ما بشوفهاش، ماكرو كبيرة، ماكرو كبيرة بقى يعني بشوفها بعيني. فأنا بدرس الحاجات في الأناتومي، أنا بدرس حاجات اللي أنا بشوفها بعيني، شبه العضلات، شبه العظم. يعني أنت بتتعامل مع جثة في الأناتومي، التشريح بتتعامل مع جثة. الجثة دي العظم بتاعها أو اللحم بتاعها ما أنت شايفه بعينك، فدي حاجة ماكرو. يبقى الأناتومي بيتعامل مع إيه؟ مع الماكروسكوبيك ستراكشر. طب اللي تشينجز في الاستراكشر، التغير في التركيب او التغير في الوظيفه، اي تغيير في الجسم سواء في التركيب او الوظيفه، ده علم الباثولوجي. يعني الطفل ده حصل عنده تغيير في الجلد بتاعه، بدأ يظهر حبوب دي، هل ده طبيعي؟ هو كان مولود بالحبوب دي؟ لا، هي حاجة بدأت تظهر، حاجة حصل تغيير في التركيب بتاع جلده وبدأ يظهر عليه حبوب، فدي بنسميها مرض. المرض بقى علم الأمراض اسمه الباثولوجي. الباثولوجي علم الأمراض. واحد مثلا حصل عنده ان ضربات قلبه بقت سريعه، ده تغير في وظيفه القلب. القلب كان المفروض 60 ولا 70 دقه في الدقيقه، مش متاكد من الرقم الصراحه. فالضربات مثلا زادت، بقت مثلا 100 ضربه في الدقيقه، فده خلل في الوظيفه، فده مرض باثولوجي. يبقى الإجابة خلاص، خلصنا الميكروسكوبيك استراكشر، الصورة المكبرة. السؤال اللي بعد كده رقم 8 concerning the human anatomy. all are true except one. ركز في الحتة دي، except one يعني كله صح. all are true يعني كله صح except one، ما عدا واحدة. ركز في النقط دي، كله صح بخصوص الهيومن اناتومي اللي هو تشريح الإنسان. كده مش هتاخد تشريح بقرة انت في طب بشري. بيقول لك study الاستراكشر اوف ذا بودي. ايوه، بيدرس الاستراكشر، تركيب الجسم، بيتركب من عضلات وعظم وجلد والكلام ده كله، ده الاناتومي اللي انا بشرح الجسم واشوفه بيتركب من ايه اللي موجود في جسمي. الارينجمنت، كنت قايل لك ثلاثة: استراكشر، ارينجمنت، جيوغرافي. ارينجمنت ازاي؟ اللي هو الترتيب يعني. حاجة مثلا، حاجة فوق حاجة، حاجة جنب حاجة، دي الترتيب بقى الارينجمنت. عشان كده انت بتاخد الترمز، المصطلحات، بروكسيمال سوبرفيشال، عشان تعرف ترتب الاعضاء مين فوق مين ومين جنب مين. فالاستراكشر صح، الارينجمنت صح، study the relations of the different parts of the body. بيقول لك study relations اللي هي العلاقات بتاع الاجزاء المختلفه. يعني مثلا لما كنت بقول لك الايد علاقتها ايه بالنسبه للشولدر، كنت بتقول لي هي تحت، هي انفيريور، يبقى ديستال. فانا بدرس علاقه حاجه بحاجه، ده اناتومي، ما انا باخد المصطلحات دي في الاناتومي. يبقى الاناتومي مختص بالريليشن ما بين البارتس اللي في جسمك، ما بين الشولدر والهاند. ابدا ادرس العلاقه ما بينهم، مين اللي قريب ومين اللي بعيد، مين اللي تحت ومين اللي فوق، دي اسمها الريليشنز، العلاقات. الإجابة دي بتقولك study the changes، قلت لك التغييرات سواء على مستوى الوظيفة الفانكشن أو على مستوى الاستراكشر، دي علم الباثولوجي. زي ما وريتك صورة الولد، حصل عنده تغييرات في الجلد بتاعه فظهر عنده مرض. علم الأمراض اسمه الباثولوجي. يبقى الإجابة هتكون دي هي الإجابة الغلط، والترو except one. كان بيكلمك عن الليفنج اناتومي. الليفنج اناتومي ده بيقول لك اللي انا ستادي اوف اناتومي اور ليفنجز، يعني اور ليفنج ثينجز، يعني على الاشياء الحيه. ما اسمه ليفنج اناتومي، يبقى انا بدرس على انسان حقيقي، مش بدرس على جثه. بدرس على ليفنج يعني حاجه حيه، حاجه صاحيه، عن طريق ثلاث حاجات.
بايدي using hand، لو استخدمت ايدي بسميها palpation. حتى بتسمع حاجه بيقولك بيجس النبض، بيجس النبض بيسموه البالس، النبض، فاسمها palpation، بيجس palpation. في طريقة تانية بقى using الاي، هتستخدم عينك، هتبص بعينك inspection، يفتش. فاكر كلمة inspection؟ يفحص، يفتش بعينه. لما يكون واقع منك حاجة وضايع منك حاجة، بتقعد تدور على ايه؟ بعينك، بتبص هنا وتبص هنا وتبص هنا، ببص، يبقى باستخدام العين، يبقى اما فتش inspection بالاي. طب بالهاند بالبيشن، بالهاند جس النبض بالس، يبقى بالبيشن. طب بالستيسكوب، بالستيسكوب السماعة بقى يبقى ايه؟ يبقى اوسكالتيشن. طب لو هتنساها ممكن تقول لي مثلا انت عاوز تسمع النبض، فممكن لو واحد واقف جنبك تقول له اسكت، انا اسكت شويه، عاوز اسمع النبض، فاسكت اوسكالتيشن، اسكت اوسكالتيشن في تشابه. يبقى الستيسكوب، الستيسكوب اللي هي السماعه، يبقى اوسكالتيشن. الطريقه الرابعه بقى الاندوسكوبي. كلمة اوندو يعني جوه، سكوبي يعني منظار، اندوسكوبي يعني منظار داخلي، يعني بدخل منظار واشوف واصور اللي جوه جسمك. The study of the anatomy on living individual، على على الناس الحية، بدرس الاناتومي على شخص حي. بستخدم كام حاجة؟ انا قايل لك 3. ممكن بعيني اللي اسمها inspection، ممكن بايدي بجس النبض، بشوف البالس، النبض، يبقى اسمها بالس، يبقى بالبيشن، بالس بالبيشن. الستوسكوب، الستوسكوب اللي هي السماعة، يبقى اسمع، عاوز اسمع، اسكت، عاوز اسمع، اسكت، اوسكالتيشن. يبقى الستوسكوب هنسمي الطريقة اسمها اوسكالتيشن. يبقى انا بستخدم الثلاث حاجات، الاي والهاند والستوسكوب اللي هي السماعة. لما تروح عند الدكتور بتلاقي بيسمع شوية بالسماعة، شوية يشوف نبضك، شوية يقعد يخبط لك على صدرك، وشوية يبص على شكلك، فهي الاي والهاند والستوسكوب. بعد كده بيقول لك study of the position of the structure within the body in relation. يعني انا بدرس position، الموقع بتاع الاستراكشر، بتاع تركيب معين، شبه مثلا العظمة، شبه عضلة، شبه مثلا نيرف، عصب. within the body هو الحاجة دي، الاستراكشر ده جوه الجسم، بعلاقته بالحاجة اللي بره الجسم، بالاكسترنال سيرفيس، بالسطح الخارجي. دي بنسميه ايه؟ يعني مثلا زي ما احنا راسمين، بص احنا عرفنا الاستراكشر اللي جوه جسم الراجل، انا راسم على ايديه ايه مثلا؟ العظم، راسم على ايديه العظم. هل العظم ده بره على السطح ولا جوه الجسم؟ ده استراكشر جوه الجسم، فانا عرفته مكانه من خلال بره، من خلال السطح الخارجي، من خلال جلده الاكسترنال سيرفيس. دي بنسميه بقى السيرفيس اناتومي. حتى من خلال الاكسترنال سيرفيس يبقى اسمه السيرفيس اناتومي. هي محتاجه اول ما تسمع كلمه اكسترنال سيرفيس، من خلال السطح الخارجي in relation to external surface، الكلمه دي على طول السيرفيس اناتومي. من الاخر بعرف اللي جوه، مكان اللي جوه من خلال السطح اللي بره، يعني من بره بعرف الحاجات اللي موجوده جوه. ساحر، زي مثلا ان انا احدد مكان الزايده على الجلد. السؤال اللي بعد كده using of anatomy to the branches of clinical medical science is called. والله ممكن تقعد يجي ربع ساعة عشان تفهم رأس السؤال، مش هتفهمه، بس رأس السؤال في كلمة مفتاحية، كلمة clinical. على طول أول ما تسمع كلمة clinical قول applied anatomy، لأن الابلايد اناتومي هو الاناتومي المختص بالكلينيكال ساينس. طب لو هتنساها، انت مثلا لما تيجي تخش في الطب، انا اقول انا عمال اخد دراسه نظريه، انا عاوز اطبق بقى، عاوز اطبق. اقول لك هتطبق وتمسك بقى سماعه وتقيس ضغط، ويبقى معاك جهاز ضغط وتقيس ضغط وتطبق في الكلينيكال، في فترة الكلينيكال مش في فترة الأكاديمي. فالتطبيق بيكون في فترة الكلينيكال. فحتى ممكن تطبق اللي انت اتعلمته طول دراستك فين؟ في عيادتك، في الكلينيكال بتاعتك. عيادة في الانجليزي يعني كلينيكال، فاول ما تشوف كلمة كلينيكال قول ابلايد، اول ما تشوف ابلايد قول كلينيكال، هما اخوات بغض النظر راس السؤال في ايه. عاوز بقى تفهم ليه سميناه كلينيكال اناتومي او ابلايد اناتومي؟ اللي انا بناء ان انا درست تشريح جسمي مثلا، فجالي واحد واخد مطوه في الحته دي، فانا عارف من خلال التشريح، من خلال الاناتومي اللي انا متعلمه، ان في عصب هنا، فلما المطوه دخلت هنا فاكيد العصب ده اتأثر، فاكيد هشخص العيان ده، هشخصه في عيادتي في الكلينيكال بتاعتي، في الشغل الكلينيكال بتاعي، ان هو مثلا عنده شلل لان العصب اتضرب بالمطوه فاتقطع. فمن الاخر بقى ما توجعش دماغك كتير، اول ما تشوف كلينيكال اختار ابلايد. سؤال 13 concerning the anatomical position. طبقا للاناتوميكال position one statement is wrong. يبقى انا عاوز الستيتمنت، العبارة الغلط، يبقى انا بدور على الغلط، يبقى في كلهم صح ما عدا واحدة غلط.
ذا بيرسون ستاند ريكت. انا جايب لك، وعلى فكره ما بيحطلكش صور في الامتحان، انا حطيتها لك كده كمساعده عشان في الاول. اما في الامتحان مش هتلاقي الحاجات دي، لازم تكون متخيل اناتوميكال بوزيشن، وانت واخده من الثانوي، الهيكل العظمي اللي كان واقف في وضع الاناتوميكال بوزيشن فعلا في درس الدعامه في الانسان. ذا بيرسون ستاند ريكت، اه هو واقف اهو، واقف منصوب اهو. ريكت يعني واقف زي التمثال كده، يعني مش نايم. the eyes looking forward، العينين بتبص لقدام، اه هو باصص لقدام اهو. بص من الاخر يعني العين بتبص لقدام وكف الايد لقدام، العين بتبص لقدام وكف الايد لقدام. تمام. the upper limb are straight، الابر limb اللي هو الدراع straight او مستقيم مش تانيو. and close to trunk، قريبين من قريب من الجذع بتاعه، الترانك اللي هو الجذع. يعني من الاخر واقف واقف زي اللي بيحيي العلم، ايديه جنبه، يعني ايديه جنبه جنب الترانك بتاعه، وفي نفس الوقت مفروده، والعين بتبص لقدام والايد بتبص لقدام، البالم يعني. ذا بالمز فيسنج فورورد، لسه بقول لك اهو، الايد اللي هي البالم كف الايد، كف الايد بيبص لقدام. The feet are away from each other، الرجلين، الفيت جمع فوت، اللي هي رجلينه بعاد عن بعض. away from each other لا، جايه رجليه جنب بعضيها اهي. close to each other مش بعاد عن بعض. يبقى الإجابة الغلط بقى اللي هو عاوزها، الإجابة إيه، لأن في الاناتوميكال بوزيشن الرجلين قريبين من بعض مش بعاد عن بعض. خلص من قصة البلينز المستويات. أول حاجة احنا خدنا، أنا كلمتك قبل كده على المستوى اللي هو العرضي، الكروس أو بنسميه ترانسفيرس، اللي هو بالعرض اللي هو الأخضر ده، اللي هو بيقسم الجسم لجزء فوق وجزء تحت. بيكون أفقي هوريزونتال. أما ما بيكونش فيرتيكال عمودي، بيكون هوريزونتال أفقي، لأن اسمه كروس أصلا أو ترانسفيرس اللي هو جاي بالعرض. بيقسم الجسم لجزء كرينيال وجزء كودال، جزء أبر وجزء لور. طب بعد كده في المستوى اللي بعده كده الكولونال عامل شبه التاج، جاي من كلمة كراون تاج. فانت بتمسك التاج ازاي؟ ايد بايدك اليمين وايدك الشمال وتنزله على راس الملك مثلا. كذلك المستوى الكولونال اللي هو المستوى التاجي جاي من اليمين مثلا رايح للشمال، من السايد ده، من اليمة دي لليمة دي. فلما جه من اليمين للشمال قسم الجسم لجزء قدام، جزء انتيريور وجزء بوستيريور، اللي هو لونه بينك كده. في بقى مستوى تالت اسمه الميديان، وده فيرتيكال شبه الكورونا. الميديان ده بيكون معدي في الميد لاين. ايه الميد لاين ده؟ الميد لاين ده هو خط بيقوم قاسم الجسم النصين شبه بعض، يعني هنا مثلا في ايد، هنا في ايد، هنا في رجل، هنا في رجل، هنا في عين، هنا في عين. فالميديان اللي بيعدي بالميد لاين ده سميناه ميديان عشان هو بيعدي بالميد لاين. فبيقوم بيقاسم الجسم نصين شبه بعض. وبيعدي منين لفين؟ من قدام لورا، عامل زي طلقة الرصاص. عامل زي طلقة الرصاص لما تيجي في حد جاي من قدام رايحة ورا، من anterior للبوستيريور. وبيكون فيرتيكال عمودي زي ما انت شايف. يبقى في اتنين فيرتيكال، الكولونال، والكولونال اللي هو ده، والميديان. الكولونال في الاساس سموه كولونال عشان الكولونال سويتشر، المفاصل اللي فيها اللي في الجمجمه، في مفاصل اللي فيها اسمها كولونال، فهو معدي معاها، بيعدي فيها، فسموه كولونال كولونال بلين عشان نسبة للكولونال سويتشر. طب الميديان بقى، الميديان اللي هو جاي من قدام رايح لورا، معدي بايه؟ بالساجيتال سوتشر. عشان كده ممكن نسمي الميديان ميد ساجيتال، ميد ساجيتال، ميد وحط كلمة ساجيتال. يبقى الكورونا سميناه كورونا لان معدي بالكورونا سوتشر. الميديان سميناه ميد ساجيتال عشان معدي بالساجيتال سوتشر، اللي هي المفاصل اللي في الجمجمه. يلا نلخص بقى الليله في المقارنه الجميله دي. الكروس للترانسفيرس بيبقى هوريزونتال افقي وليس فيرتيكال، لانه اسمه كروس اصلا عرضي، بيقسم الجسم لجزء ابر وجزء لور، الجزء الابر اللي هو كرينيال وجزء اللور اللي هو كودال. اما الميديان والكورونال الاتنين بيكونوا فيرتيكال عموديين وعموديين على بعض. ركز هنا، بيكونوا الاتنين فيرتيكال وعموديين على بعض، مش موازيين لبعض زي السهمين دول موازيين مع بعض، ماشيين مع بعض. اما الكولونال والميديان عموديين على بعض، بيربنديكولار، عمودي على التاني بيربنديكولار. اما لو موازيين لبعض شبه السهمين هنقول عليهم باراليل. يبقى الميديان والكولونال بيربنديكولار على بعض، عموديين على بعض. الكولونال قايل لك عامل زي التاج افتكر بتمسكه ايد يمين وايد شمال. كذلك الكولونال جاي من الرايت سايد رايح للليفت سايد. فالكولونال بقى مقسم الجسم لايه؟ لجزء انتيريور وجزء اوستيريور. اما الميديان اللي هو الميد ساجيتال نسبة للساجيتال سوتشر معدي بالميد لاين، فاكيد عامل زي طلقه الرصاص، بشبهه بطلقه الرصاص جايه من قدام رايحه لورا، من انتيريور للبستوريال. وطالما اسمه ميديان يعني معدي بالميد لاين، فيقسم الجسم لنصين متشابهين.
رايت هاف ونص وليفت هاف، يعني نص يمين ونص شمال والنصين شبه بعض، بنسميهم ايكوال هاف. يعني من الاخر ده من رايت سايد لليفت سايد، ويقوم مقسم الجسم لانتيريور وبوستيريور، ده الكولونال. الميديان بقى العكس، اعكس الميديان من الانتيريور للبوستيريور ويقسم الجسم لرايت وليفت. هتفهم كل حاجة لما نحل بقى. concerning the median sagittal. الميديان ساجيتال هو نفسه الميديان، اللي هو عامل زي طلقة الرصاص اللي بيعدي بالميد لاين، اللي هو بيقوم قسمك نصين، نص يمين ونص شمال، حتى اسمه ميديان يعني معدي في النص عشان يقوم قسمك نصين. one statement is incorrect، يبقى انا عاوز الغلط، ركز معايا. one statement is incorrect، عاوز الغلط. it is vertical، انا قايل لك الميديان والكورونال الاتنين vertical، والاتنين مالهم parallel ولا perpendicular؟ لا perpendicular، عموديين على بعض. اخيرا اللي هو المستوى الرابع نسيت اكلمك عنه. انا قلت لك في الميديان او بنسميه الميديان ساجيتال عشان بيمر بالساجيتال سوتشر. في بقى ممكن مستوى مجاور ليه، يعني مستوى جنبه، مستوى جنبه ادي خط وخط جنبه. جنبه بقى يعني مجاور، كلمة مجاور يعني بارة، كلمة مجاور يعني بارة. حاجة جنب حاجة، ممكن الحاجة التانية يسموها بارة مجاورة. هو جنب الميديان فنسميه بارا ميديان بلين. جنب الميديان بلين، خط جنب الميديان بلين، مستوى جنب الميديان بلين، هنسميه بارا ميديان بلين. وطبعا ما بيكونش عمودي عليه، مش صانع زاوية 90، بل الاتنين ماشيين مع بعض، الاتنين في نفس المستوى ماشيين مع بعض، موازيين لبعض، بارلل لبعض. يبقى المستوى اللي بيكون بارلل للميديان بلين او الميد ساجيتال بلين بيكون اسمه البارا ميديان بلين. يبقى البارلل للميديان بارا، البارلل للميديان بارا، البارلل للميديان بارا. حلينا اول اختيار، قلنا ان الميديان اللي هو الميديان ساجيتال فيرتيكال، صح. بعد كده بيقول لك is parallel to median plane. انا قايل لك اللي parallel للميديان باراميديان، الباراليل للميديان باراميديان. يبقى الاجابه دي غلط، اصل بيقول لك الميديان باراليل للميديان، ازاي يعني؟ المستوى اللي بيكون باراليل للميديان هو اسمه الباراميديان، الباراميديان. يبقى الاجابه دي هي اللي incorrect، غلط. نكمل في الاختيارات. بيقول لك الميديان بيكون جاي، الميديان عامل زي طلقة الرصاص، كان جاي من قدام رايح لورا، فلما جه من قدام رايح لورا اسمه ميديان، يعني متوسط في النص يعني، فبيقوم قسمك لنص يمين ونص شمال. it divide the body into equal parts equal right and left half. قسم جسم الانسان لنص يمين ونص شمال، والاتنين شبه بعض، هنا في ايد هنا في ايد، هنا في رجل هنا في رجل. اتس ان دايركشن اوف ساجيتال سوتشر، عشان كده سميناه ميديان ساجيتال. هو كان اسمه ميديان بلين، لقيناه في اتجاه الساجيتال سوتشر فسميناه ميديان ساجيتال. بعد كده الكولونال as regard to the coronal plane one statement is wrong. يبقى انا عاوز الرونج، انا عاوز الغلط، ركز معايا، انا مش عاوز الصح، انا عاوز الغلط. الكولونال كان فيرتيكال، ايوه. الميديان اللي هو الميد ساجيتال والكورونال الاثنين فيرتيكال وبربنديكولار على بعض، متعامدين على بعض. الكولونال باص فروم سايد تو سايد، عامل زي التاج، بتمسكه من يمه ومن يمه تانية، بتمسكه بايدك اليمين وايدك الشمال، ماشي من اليمين وماشي من الشمال. ومقاسم الجسم الديفايد ذا بادي انتو تو ايكوال anterior and posterior half. بيقول لك ايكوال، ركز في الكلمه. ده احنا قلنا انهي واحد الكولونال؟ الكولونال اللي هو لونه بينك ده. فالكولونال هل قسم الجسم لنصين ايكوال يعني شبه بعض متساويين شبه بعض؟ لا طبعا. يعني الحته اللي قدام دي شبه اللي ورا طبعا، جسمك من قدام شبه جسمك من ورا؟ لا طبعا، فاكيد مش متساويين. طب مين اللي كان بيقسم لي جسمي لجزئين متساويين، لنصين متساويين، تو ايكوال هافز؟ اللي هو كان الميديان. يبقى نختار divide the body into two equal anterior and posterior halves. لا، اللي كان بيقسمني النصين شبه بعض، نصين متساويين، ده الميديان وليس الكورونال، ده الميديان وليس الكورونال. نكمل بقية الاختيارات. it form right angle with median sagittal plane. يعني right بيعمل right angle يعني بيعمل زاوية 90، او ممكن اقول لك بربنديكولار، الاثنين واحد، بيعمل زاويه 90 مع الساجيتال. ما انا قايل لك الكورونال والساجيتال كانوا بيعملوا زاويه 90 مع بعض، متعامدين على بعض بيربنديكولار، او بيعمل رايت انجل. رايت انجل يعني زاويه 90، ما فيش حاجه اسمها زاويه يمين، لا اسمها زاويه 90. الاختيار الاخير بيقول لك اتس ان دايركشن اوف coronal suture، او ما اسمه الكورونال بلين، نسبه للكورونال سوتشر اللي في السكال اللي في الجمجمه. انا سهلت لك الدنيا، يلا ننجز بقى. which of the following plane divides the body into anterior و posterior part؟ انا قايل لك اعكس اللي كان بيقسم جسمي لانتيريور بوستيريور بارت، اللي جاي من الرايت رايح للليفت، افتكر التاج من الرايت سايد للليفت سايد، المستوى التاج اللي هو الكورونال. يعني زي ما انت شايف اهو، المستوى الكورونال اللي هو البينك بيجي من الرايت سايد رايح للليفت سايد، ويقوم مقسم الجسم لجزء انتيريور وجزء بوستيريور، ده الكورونال.
طب الميديان، لو عاوز تفتكر الميديان جاي من انتيريور رايح بوستيريور ويقسم الجسم لنص يمين شبه النص الشمال، تو ايكوال هافز. نختار مع بعضينا في السؤال ده، بيقسم لي جسم لجزء انتيريور وجزء بوستيريور اللي هو الكورونال بلين. خش على السؤال اللي بعده، اكلمك في حاجه مهمه. كان عندك خط الميد لاين اللي هو خط المنتصف اللي هو بيقوم قاسم جسمك لنص يمين ونص شمال ونصين شبه بعض، وكان بيعدي منه الميديان بلين. اي نقطه قريبه من الميد لاين بنسميها ميديال، قريبه من الميد لاين بنسميها ميديال حتى في تشابه في الحروف. النقطه البعيده بنسميها لاترال. بوينت towards الميد لاين يعني جهه الميد لاين هتقول عليها ميديال. طب away from الميد لاين lateral يعني يمت بره. اهو الخط اللي هو بيقوم قاسم جسم الانسان لنص يمين شبه نص الشمال اللي هو الميد لاين. نقطة قريبة منه ميديال، نقطة بعيدة عنه لاترال. بيقول لك if an structure is near to median plane، قريب من الميديان بلين يعني قريب من الميد لاين، ما الميد لاين والميديان بلين ماشيين مع بعض. it is called medial. طب لو بعيدة lateral ما ينفعش نقول عليها ميديان، يعني هو اصلا البلين اسمه ميديان بلين، هسمي النقطة اسمها ميديان؟ لا، اسمها ميديال بالاي ال عشان دي صفة، والصفة في الانجليش انت عارف بيتحط لها اي ال، ميديال يعني قريبة من الميديان بلين او الميد لاين. طب لو بعيدة عن الميديان بلين او بعيدة عن الميد لاين بنسميها لاترال يعني متبرة. بعد كده بيقول لك السيركمدكشن مالها؟ السيركمدكشن قلنا سيركم جاي من سيركل يعني حركة دائرية، يعني بتلف مثلا دراعك كده، بتقعد تلف دراعك في دايرة. وكان بيبقى فيها ايه حاجة وعكسها، ابدكشن يعني يبعد دراعه، وادكشن يضيف دراعه يقرب دراعه، وفيها فليكشن يعني بيتني، وفيها اكستنشن يعني بيفرد. يبقى حركة وعكسها، ادكشن وابدكشن، فليكشن واكستنشن، وفي نفس الوقت هو بيلف اهو، يبقى فيها روتيشن، 5 حركات، والحركة دي بتكون في شكل دايرة. يبقى من الاخر الاجابة movement in a circular direction يعني حركة في دايرة، circular يعني في دايرة. حركتين بقى مهمين، اسمها حركتين بقى بيكونوا للفور ارم، للساعد اللي هو في قلب الزند عبارة بنسميه الساعد، الفور ارم. يعني كلمة ارم معناها ذراع، اللي هو الحتة اللي فوق اللي في قلبها العضد دي الارم. اما الحتة اللي قدام بقى اللي هو الساعد بنسميه الفور ارم يعني قدام الارم. تمام. الحركتين دول اسمهم برونيشن وسوباينيشن. البرونيشن بوجه البالم اللي هو كف ايدي، البرونيشن بوجه البالم اللي هو كف ايدي باكورد. طب لو هتنساها، البي مع البي، البرونيشن بوجهه باكورد، السوباينيشن العكس بوجهه فورورد يعني لقدام. حتى ممكن تسكمها سوباينيشن كلمة قريبة من كلمة تسبح. لما انت بتيجي تسبح بيبقى كف ايدك اللي فين لقدام عشان تشوف عقل الصوابع وتعرف تسبح، فالسوباينيشن هسبح يبقى لقدام فورورد. اما البرونيشن البي مع البي باكورد، البالم اللي هو كف ايدك راحة اليد بتكون باكورد. طب الروتيشن الف ازاي؟ في البرونيشن لف ميديال. طب لو هتنساها، البي بتحب الام، ليه البي بتحب الام؟ عشان نجيب عربية بي ام مهزرش، سكمة كده. البرونيشن بتلف ميديال، البي بتحب الام، يبقى البرونيشن ميديال وليس لاترال، مش عاوز ال عشان نجيب عربية بي ام البرونيشن ميديال، يبقى السوبينيشن العكس، تلف ايدك لاترال. انا هوريك صور دلوقتي، انا بسكمها وبحفظها لك الاول. بص الحركة دي، بص هو بيخرج ايده لبره، بيعمل لاترال روتيشن، بيلف ايده عشان يعرف يخليه البالم الفورورد، ودي اسمها ايه؟ سوباينيشن. طب الحركة دي بيدخل ايده لجوه، بيعمل ميديال روتيشن عشان البالم يكون ايه؟ باكورد، ظهر ايده اللي ظاهر، فدي اسمها ايه؟ برونيشن. ودي حركة في ايه؟ في الفور ارم اللي هو الساعد زي ما انت شايف، لان ده الارم واللي قدامه ده الفور ارم. يبقى شوف بيدخل ايده لجوه، بيعمل ميديال روتيشن عشان تبقى البالم اللي هي راحت اليد فتكون باكورد. يبقى الخلاصة السوباينيشن هسبح يبقى البالم فورورد، البرونيشن بي مع البي باكورد. البرونيشن اعمل الروتيشن ازاي؟ اقول لك اعمله ميديال، البي مع الام عشان نجيب عربية بي ام، البرونيشن ميديال. اما السوباينيشن العكس لاترال. بص السوباينيشن بيسبح كف ايده لفوق فورورد، وعملها ازاي؟ عن طريق ان هو لف ايده لبره lateral rotation. اما البرونيشن كف ايده لتحت backward، البي مع البي. طب عملها ازاي؟ بي ام عمل medial rotation، يبقى البرونيشن روتيشن اوف فور ارم تو دايركت البالم على طول باكورد. انا قايل لك البي مع البي، البرونيشن باكورد عشان يظهر الباك الظهر بتاع ايدك، مش عاوز الفورورد، مش عاوز البالم من قدام، انا عاوز الباك ظهر ايدك هو اللي يكون ظاهر باكورد، ولا لفوق ولا لتحت، انا عاوز الباكورد بتاع ظهر ايدك. بعد كده بيقول لك السوباينيشن
السوباينيشن كان عشان ايه؟ روتيشن اوف فور ارم، الحركتين دول للفور ارم متفقين. تو دايركت البالم مالها بقى؟ العكس بقى، عكس الباكورد فورورد، باك ورا، فور قدام، فورورد قدام، يبقى روتيشن اوف فور ارم تو دايركت البالم فورورد. بعد كده بيقول لك lateral rotation، lateral rotation of forearm. من الاخر طالما هو روتيشن للفور ارم يبقى لا اما برونيشن لا اما سباينيشن. شيل انفيرجن وشيل ايفيرجن، لان الانفيرجن والانفيرجن كانوا بتوع السول، بتوع الرجل. السيركمدكشن لا، السيركمدكشن فيها 5 حركات، يبقى فيها روتيشن وفيها فليكشن واكستنشن وادكشن. يبقى طالما فور ارم روتيشن للفور ارم بفكر في حركتين، برونيشن وسباينيشن. انا قايل لك البرونيشن، انا كنا مسكمنا وحافظيننا ان البرونيشن البي ام ميديال روتيشن، البي مع الام عشان نجيب عربيه بام، يبقى الميديال روتيشن. يبقى السوباينيشن العكس، هو بقى لاترال روتيشن. يبقى اللاترال روتيشن لمين؟ للسوباينيشن. يبقى الاجابه بي. يبقى انا لو عملت لاترال روتيشن للفور ارم يبقى انا عملت، يبقى الحركه دي اسمها سوباينيشن عشان اوجه البالم يكون فورورد. اظن فرمنا الجزئيه دي. بعد كده بيقول لك الميد ساجيتال، الميد ساجيتال اللي هو الميديان فيرتيكال. ما انا عارف يا عم ان هو فيرتيكال، ما هو كورونال فيرتيكال، وبيكون انتيرو بوستيريور يعني جاي من قدام رايح لورا. ما انا عارف يا عم، عامل زي الطلقه. which divide البادي into. انا قايل لك العكس، هو انترو بوستيريور يبقى يقسم الجسم رايت وليفت. اما بقى الكورونال العكس، الكورونال هو جاي من رايت رايح لليفت ويقوم مقسم الجسم لانترو بوستيريور. يبقى حلو سؤالك، الميد ساجيتال اللي هو الميديان انترو بوستيريور بيقسم الجسم لرايت وليفت هاف، وبيكونوا ايكوال متساويين زي ما انت شايف في الصورة. ده الميديان بلين بيقوم مقسم الجسم جاي من قدام رايح لورا، ومقسم الجسم لنص يمين ونص شمال. بعد كده برونيشن از روتيشن موفمنت اوف فور ارم تو دايركت البالم. قايل لك البرونيشن باكورد، البي مع البي، البرونيشن باكورد. يبقى السوباينيشن العكس فورورد. بعد كده السؤال اللي بعده تجريبي دفعة 42. The study of anatomy on living individual using a hand. using a hand انا قايل لك افتكر معايا الانسبكشن كانت ليه؟ للاي انسبكشن، حتى جاي من كلمة انسبكت، يفتش يدور. فانت لما تفتش تدور تبحث عن حاجة بتدور عليها بايه؟ تقعد تبص عليها، يبقى تبص يبقى بعينك، يبقى الانسبكشن بالاي. طب البالبيشن، البالبيشن يعني تجس تشوف النبض مثلا، فكلمة بالبيشن بالهاند، البالبيشن بالهاند زي ما الراجل ده بيعمل ايه؟ بايده بيشوف النبض بايده، بيشوف البلس النبض، فدي العملية اللي اسمها بالبيشن. يبقى يوزنج الهاند يبقى البالبيشن، يبقى على طول اختيار بالبيشن طالما بالهاند. بعد كده بيقول لك فيرتيكال بلين مستوى عمودي بيكون بارالل للميديان، بارالل للميديان باراميديان، فاحنا حافظينها بارالل للميديان باراميديان اغنيه، يبقى الاجابه باراميديان. بعد كده بيقول لك البرونيشن، وات از برونيشن؟ برونيشن انا بقول لك برونيشن وسوباينيشن كانوا للفور ارم وليس للسول، فاحنا بنأول كده هنستبعد اي اختيار في سول، يبقى انا في الاختيارات اللي فيها فور ارم اللي هي الهاند يعني. البالم البرونيشن كان باكورد، البرونيشن باكورد تيرن باكورد، يبقى الإجابة سي. السوباينيشن العكس فورورد. طب بتعملها ازاي؟ بتلف ايدك ازاي؟ روتيت ايدك ازاي؟ ميديال ولا لاترال؟ انا قايل لك البرونيشن بادئ بي، البي بتحب الام عشان نجيب عربيه بي ام دبليو يعني. السؤال اللي بعده، بص انا عاوز اعرفك حاجه الاول. ده حاجه اسمها اللي هو الجزء اللي فيه عظمه العضد ده بنسميه الارم، الذراع. الساعد بقى اللي هو قدامه اي حاجه قدام بنحط لها فور، فنسميه فور ارم. تمام، يبقى الساعد اللي في قلب الزند والقعبره اسمه فور ارم، الحته اللي فيها العضد اسمها ارم. تمام. بيقول لك بقى الارم انا بدأت بالارم، الارم اهو بالنسبه للفور ارم اللي هو رقم 2 ده، يبقى ده الفور ارم. الارم ماله بقى؟ انا بدأت بالارم، هشوف الارم فوق ولا تحت؟ الارم فوق، وانا قايل لك اللي فوق بيكون ايه؟ superior، او بنقول عليه ايه؟ بي مع البي بروكسيمال. يبقى الارم superior او بروكسيمال، انا بيكون قريب من الترنك. عشان هنا في السؤال بيقول لك the arm is، انا بدأت بالارم، is ايه بالنسبة للفور ارم؟ الارم هو اللي فوق، الارم هو اللي فوق، طالما هو فوق يبقى superior، او في نفس الوقت نقول عليه ايه؟ البي مع البي بروكسيمال. هتلاقي واحدة بس في الاختيارات، لا اما superior يا اما بروكسيمال، هتلاقي بروكسيمال بس مفيش superior، لان superior سواء بروكسيمال في الريليشن. بعد كده the following statement describes the anatomical position. انا هجيب لك صورة اهو، قلت لك ما بتجيبش صورة لازم انت متخيل. the eyes are looking backward، لا انا قايل لك العينين بتبص لقدام وكف الايد بيبص لقدام، تحفظ اغنية. backward غلط.
the upper limb are hanging by side. hanging يعني متعلقين على الجناب، by sides يعني على الجناب. فعلا الايدين على الجنب اهو. يبقى الاجابه بي هي الصح. the palms are facing، انا قايل لك البالم facing forward لقدام مش backward. the thumbs اللي هو الصنب اللي هو الصبع الكبير are direct medially. بص لو كبرت وبصيت هتلاقي ان الصنب اللي هو الصبع الكبير يمت بره، يمت لاترال، يمت بره. وانت جرب اعمل، حط نفسك في الاناتوميكال بوزيشن كده وهتلاقي صبعك الكبير يمت بره. يبقى الاجابه هنا بي، الابر ليمب ار هانجينج باي سايدز يعني على الجناب، واقف تحيه علم يعني. بعد كده انا anatomical position الوضع التشريحي. اتيرم مصطلح used referring to the body forward and sitting down. لا يعني قاعد، يعني قاعد. لا هو كان erect واقف زي ما انت شايف في الصورة، erect واقف. بعد كده the position in which the body is lying down يعني نايم برضو. لا انا قايل لك ولا هو قاعد ولا sit down قاعد ولا هو lying down نايم، هو erect واقف زي ما انت شايف، واقف زي التمثال erect. the position in which the body is erect facing front with feet parallel. بيقول لك ان البادي erect واقف، ايوه فعلا البادي واقف erect facing front باصص لقدام اهو، عينه باصه لقدام with feet parallel الرجلين موازيين لبعض وجنب بعض and arms by side الايدين على الجنب واقف تحية علم. يبقى الاجابه فعلا هي سي. الاختيار الأخير بيقول لك the position on which the body is erect الجسم فعلا واقف erect facing forward بيبص لقدام. البالمز facing backward لأ، البالم كف إيدك الراحة بتاع اليد كانت forward. السؤال اللي بعده a man is walking toward you راجل جاي قدامك، فهو أنت باصص له من إيه؟ من قدام. هو بص هو جاي لك من قدام toward جاي يمتك يعني جاي يمتك، فانت شايفه من ايه؟ من قدام. انت شايفه اهو من قدام، شايف جسمه من قدام. كلمة قدام بقى يعني إيه؟ اسمها anterior. طب لو ورا posterior. وعلى فكرة كلمة دورزال بتساوي كلمة posterior، يعني دورزال برضو ورا وبوستيريور معناهم ورا، فالاتنين بيطيروا بعض اصلا. فيرتيكال بلين انا هحل عشوائي دلوقتي في الاسئله المتبقيه. باراليل للميديان انا قايل لك اغنيه باراليل للميديان باراميديان، باراليل للميديان باراميديان. خلصت. بعد كده 36 the anatomical term that mean away from median plane بعيدة عن الميديان بلين، يمت بره يبقى على طول lateral. طب لو قريبة toward الميديان بلين يبقى median قريبة منها، فالكلمتين شبه بعض median. اما هنا هو عاوز ال away from median plane البعيدة كانت lateral. بيقول لك which of the following is about is true about الكورونال. انا عاوز الصح عن الكورونال. الكورونال كان horizontal لا كان vertical كان عمودي هو والميديان. it divide body into anterior and posterior part او هاف يعني نصين، يعني نص قدام ونص لورا. فعلا بص الكورونا اللي هو كان بينك كان جاي من السايد ده رايح للسايد ده، من الرايت سايد رايح للليفت سايد، ومقسم الجسم الجزء قدام جزء انتيريور وجزء بوستيريور. يبقى الاجابه بي هي الصح. الاختيارات اللي بعد كده it cut body into upper and lower اللي كان بيدي حته فوق وحته تحت، ده كان الترانسفيرس اللي هو الكروس. it is vertical plane divided body into two equal اللي كان بيقسمنا two equal اتنين قد بعض نصين قد بعض، ده كان الميديان. السؤال ده ممكن ما تعرفش تحله مع نفسك، هحله لو قلت the following plane separates the abdominal cavity from thoracic cavity. cavity يعني تجويف، abdominal يعني بطني، او لان كلمة abdomen يعني بطن، abdominal cavity اللي هو التجويف البطني. thoracic يعني صدر، thoracic cavity اللي هو التجويف الصدري. نجيب انسان ونشرحه ونفتح كده، ده اسمه الثوراكيك كافيتي. الثوراكيك كافيتي حتى هتاخد حاجه اسمها الثوراكيك فيرتبرا الفقرات الظهريه او الصدريه، يبقى ده اسمها الثوراكيك كافيتي. تمام. اللي هو الكافيتي تجويف اللي في قلب الاعضاء بقى، الرئه والقلب والكلام ده. اما ده اسمه الابدومينال كافيتي اللي هو التجويف اللي في قلبيه بقى، الامعاء والمعده وكده. يبقى ده الابدومينال كافيتي، اما ده الثوراكيك كافيتي. مين المستوى اللي بيقوم قاسم وفاصل لي الاتنين عن بعض؟ فاصل لي الثوراكيك عن الابدومينال. يبقى مستوى عامل كده عشان يفصل الجزء ده عن الجزء ده، هو مستوى يكون بالعرض كده، مستوى العرض المستوى الكروس. يبقى كروس او ترانسفيرس بلين هو اللي بيقوم قاسم الفاصل الابدومينال عن الثوراكيك، الثوراكيك اللي فوق والابدومينال اللي تحت. يبقى على طول اللي بيفصل لي سيباريت الابدومينال كافيتي عن الثوراكيك كافيتي تجويف البطن عن تجويف الصدر، على طول الترانسفيرس اللي هو العرضي او الكروس مع بعض. بعد كده بيقول لك البلين اللي كان بيقسمك نصين قد بعض، انا فاكره على طول الميديان بلين اللي هو جاي من قدام رايح لورا ويقوم قاسم جسم الانسان لنص يمين ونص، حتى سموه الميديان بلين عشان بيمر بالميد لاين. الميد لاين اللي هو الخط اللي في النص اللي في وسط الجسم اللي بيقوم قاسمه لنص يمين ونص شمال. يبقى الميديان بلين.
السؤال نفسه عمال يتكرر. the plane which divide body into two halves equal to halves. المفروض equal to halves. الايكوال تو هافز على طول نصين شبه بعض، اللي هو الميديان، او بنسميه ايه؟ الساجيتال. بنسميه الساجيتال ليه؟ عشان كان في نفس اتجاه الساجيتال سوتشر، المفاصل اللي اسمها الساجيتال في قلب السكال. يبقى اختار معايا الميديان اللي هو نفسه الساجيتال. بيقول لك what is adduction. adduction يعني تضيف دراعك لجوه، تجيب دراعك لجوه، يعني دراعك كده كان لبره كده تدخله لجوه وتضيفه لجوه، تعمله تضيفه لجوه، اسمها adduction. يعني تقربه من الميد لاين، من الخط اللي بيقسمك نص. طب لما تبعده بقى كده اسمها تبقى بعدة، يبقى abduction. abduction. هنا في السؤال بيسألك على الادكشن، قول له على طول movement of the limb toward the midline، يعني انا بقربه جهة الميد لاين. طب لما بيقولك away from midline دي اسمها، قول له بعد abduction. السؤال اللي بعد كده which statement is correct. بيقولك الني، كلمة ني يعني ركبة، اما هب يعني حوض، الحوض. هو هنا في الاختيار ده بدأ بالني، يبقى امسك روح علم عني، هات القلم بتاعك وعلم لي عني. اول حاجة هو اللي بدأ بيها. بعد كده الهب الحوض، روح علم عليه. يبقى انا واحد الني علم عليها. تمام. الني بقى تحت ولا فوق؟ تحت الهب تحت الحوض ولا فوق؟ ايه، لا تحته، تحته. يبقى inferior، وinferior تساوي ايه؟ distal. بيقول لك الني is proximal، لا قول غلط، distal. طب بدأ هنا بالهب. الهب يبقى الهب رقم واحد، والني رقم اتنين. الهب مالها؟ الهب فوق، يبقى ايه؟ فوق، يبقى superior اللي هي نفسها ايه؟ بي مع البي بروكسيمال، يبقى الهب is proximal to knee. اه صح، يبقى الإجابة فعلا بي. كده خلصت معاك 38 سؤال، يعني مفيش بعد كده. ظبطتك على الاخر في المحاضرة دي عشان عارف ان هي كانت هتبقى صعبة عليك قوي، عشان انت مش عارف تترجم ولا عارف تتخيل الحاجات دي. بعد كده الاناتومي هتبقى سهلة معاك، ما تخافش ان شاء الله. وعن عمري فيما أفناه. احرص إنك تستغل عمرك صح، عشان محدش ضامن عمره. مش ضامنين إن إحنا ممكن نكون بكرة مع الأموات، فإحنا لازم نستغل عمرنا في الحاجات الصح في طلب العلم، ونخلص نيتنا في طلب العلم ده عشان نجازى عليه. مضيعش وقتك في السوشيال ميديا وحاجات هايفة، احرص على ما ينفعك، ده وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأكثر من الاستغفار، فإن الاستغفار بيفرج الكروب. الاستغفار بسبب في الرزق. واستغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. فالاستغفار جميل جدا. ولو حاسس إنك منطفي بطاريتك فضيت، اتقل، لسه في حد هيجي يعضعضك. بهزر، نكتة بايخة. نصيحة كمان، لا بأس أعد المحاولة مجددا، واستعن بالله ستنجح بالتأكيد. معلش المرة دي مثلا المحاضرة دي هتكون صعبة عليك، المحاضرة الجاية هتكون أسهل، الدنيا هتبقى لذيذة مرة عن مرة. متنساش الطرق اللي أنا قلتها لك، اكتشف الشرح اللي بتفهم منه واثبت عليه. اسمع فيديو الشرح مرتين على سرعة 1 وربع ولا 1 ونص، علم على المهم من خلال التأكيدات اللي الدكاترة قالوها. سجل ريكورد لنفسك، اشرح في المحاضرة لنفسك. حل أسئلة مهم جدا. قبل ما تنام اقرا اللي ذاكرته، واليوم اللي بعده اقراه تاني، ويوم الجمعة مراجعة كله. وأهم حاجة قبل ما تخش على المحاضرة الجديدة اقرا المحاضرة القديمة.